السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو الثاني من السلسله ديال البروسيدور ديال القرايه في بلجيكا. دونك هذا الفيديو غيكون كيهم الناس اللي باغيين يخداو الاجازه ليسونس وباغيين يقراو الماستر في بلجيكا. اول خبر بالنسبه لكم هو داك الفيديو الاول اللي درنا راه ما كيهمكمش، ما عندكم لا ايكيفالونس لا والو، دونك داكشي كامل نساوه ما غديروش. بالنسبه للبروسيدور كامله للناس اللي باغيين يدفعوا الماستر كتقسم على جوج بارتيات. البارتي الاولى انك كدير لادميسيون من سيت ديال لونيفرسيتي، يعني انت من الاول كتدخل ديريكتومون لونيفرسيتي كتخلي عليك ليكيفالونس وداكشي. الوغ كتجي ديريكتومون كدير لادميسيون في السيت. من بعد هذيك لادميسيون البارتي الثانيه هي انك كتصيفط لهم الدوسي. دونك لادميسيون كدير في السيت ومن بعد كتصيفط لهم الدوسي. الوغ بالنسبه لادميسيون كتكون في لي زونيفرسيتي كاملين. اون فوا غتدخل جوجل غتكتب ادميسيون بور ماستر يونيفرسيتي كدا كدا. بالنسبه لادميسيون فهي سهله بزاف، راه غير كتكتب مثلا غير سير لجوجل كتب ادميسيون بور ماستر يونيفرسيتي دو مونس يونيفرسيتي دو بروكسل ليبر دو بروكسل ولا شي حاجه بحال هكا. يعني اي يونيفرسيتي بغيتي غتكتب غير في جوجل غيطلع لك سيت كيفاش دير لادميسيون. لادميسيون كتبدا حتى شهر واحد لا خلي شهر واحد، بحال الناس اللي باغيين يدفعوا ليسونس باغيين يدفعوا زعما من ورا الباك ديريكتومون كدير لادميسيون. بالنسبه لادميسيون ممكن واقيلا انني غنديرها الماستر او لا غندير وحده اللي نجمع فيها الماستر والليسونس بجوج، حيت جو بونس كو راه نفس الحاجه. بالنسبه للحاجه المهمه اللي غندوي عليها اكثر في هذا الفيديو هو بالنسبه لذاك الدوسي اللي انت غتصيفط. لو بالنسبه للدوسي اللي غتصيفط اشنو غيكون فيه؟ بطبيعه الحال هذا الدوسي كيختلف من يونيفرسيتي ليونيفرسيتي. جو بونس با ان لي زونيفرسيتي كاملين عندهم نفس الدوسي اللي كيطلبوا لك، مي غنعطيكم مثال يعني امثله اللي كتطلب، يعني امثله ديال الوثائق اللي كتطلب. الوغ بالنسبه لي تيب ديال لي دوكيومون اللي كيطلبوا في الدوسي، اولا لي دوكيومون ديال ليدونتيتي، مثلا يطلبوا لك الباسبور او لا كارت ناسيونال او لا شهاده الجنسيه، يعني كتكون شي حاجه بحال هكا يعني ما يخص التعريف ديالك او ليدونتيتي ديالك. الدوسي الثاني كيكون عنده علاقه بالقرايه ديالك. اولا كيخصك دير لهم الفوتوكوبي سيرتيفي كونفورم لوريجينال ديال كاع لي ريفي دو نوت ديال كل عام قريتيه من وراء الباك، يعني دير لهم فوتوكوبي ليغاليزي. اولا كنصيحه اي فوتوكوبي طلبات لكم ليغاليزي، اي فوتوكوبي مطلوبه يقول لك دير لنا فوتوكوبي هذه ليغاليزي. بالنسبه للفوتوكوبي سيرتيفي كونفورم لوريجينال سي فو دير ليغاليزي، دونك غير ليغاليزي وصيفطو. كنزيد نذكر بروسيدور بلجيكا راه ماشي شي حاجه لي بروفيسيونيل، تقدر تتعامل بحال معامل مع شخص صاحبك كتعرفو عادي. الوغ كما قلنا اول حاجه هي لي ريلفي دو نوت ديال لي زاني كاملين اللي درتي مورا الباك كوبي سيرتيفي كونفورم. ثانيا لي زاتيستاسيون اوريجينال اللي كيجيستيفيو لي ستاج اللي درتي في هذوك لي زاني، يعني الا كنتي درتي دي زاكتيفيتي في دي زونتربريز لمده 5 سنين مثلا ولا هذه اي حاجه درتي كيخصك انك تدخلها في الدوسي، يعني كتكون اتيستاسيون اوريجينال كتجوستيفي لي زاكتيفيتي ديال لونتربريز، دي زاكتيفيتي مديورين مع دي سوسيتي. وكيطلبوا لكم سي في، يعني سي في كيكون فيه لا دات وسيني من عندكم فوالا سي في ديالك. وكيطلبوا اوسي ليتر دو موتيفاسيون، وليتر دو موتيفاسيون خاصكم ديروها بعنايه حيت تقريبا هي الحاجه الوحيده اللي غتشجعهم انهم يقبلوك دير عندهم ماستر. دونك ليتر دو موتيفاسيون ركزوا عليها مزيان، اغلبيه كيقول انك خاصك تركز عليها. كيطلبوا لكم اوسي بروف دو بايمون ديال لي فري دو دوسي، يعني الدوسي غتخلص عليه واحد لي فري اللي كيتراوحوا ما بين 150 اورو و 200 اورو. غتدير بروف دو بايمون، مثلا دير اكستري دو كونت افي ديبي شي حاجه بحال هكا، شي حاجه اولا روسيو مثلا فاش خلصتي جو سي با واش كدير اون لين ولا لا. المهم اي حاجه اون فوا كدير لادميسيون كيجاوبك داك السيد كيقول لك شنو باغيين في الدوسي، تقدر هذاك السيد هو اللي كيبقى مساير معك الدوسي، يعني اي حاجه احتاجيتيها غتسولو راه كيجاوب. راه ماشي بحال في المغرب، راه اي حاجه سولتي راه ما كياخذوش. انا بعدا كنت كنصيفط الميل اليوم غدا كيجيني جواب. دونك لا اي سؤال جاكم ما تسولوش للناس، ما تصيفطوش في دي جروب هكا، سيروا صيفطوا لي ميل. صيفط لي ميل اليوم في العشيه غدا الصباح اون فوا غيحلو كيشوف لي ميل كيجاوبك. دونك هذاك السيد اللي غيجاوبك فاش دير لادميسيون، اللي غيصيفط لك لي دوكيومون اللي خاصك في الدوسي، هذاك هو اللي غيبقى متبع معاك.
ما عقلتش على سميتو بالضبط اون فرونسي، مي المهم سميه المتتبع. غيتبع معاك الدوسي دو ا زد، يعني هو اللي غيبقى مكمل معاك الا احتاجيتي اي انفورماسيون. دونك بالنسبه للبروف دو بايمون تقدر دير اكستري دو كونت، افي دو ديبي، اولا تقدر تسولو على كيفاش ندير ديك البايمون، واش خاصني ندير فيرمون، يقدر هو يقول لك دير اون لين ديريكتومون مع الدوكيمون. المهم بالنسبه لكل يونيفرسيتي كتختلف القضيه، انت سولو ديريكتومون في الميل. كما قلت لكم بروسيدور كامله تقدروا تسولوه، راه لي زونيفرسيتي كاملين كيجاوبوا في نهار، الا تعطل يومين، الا تعطل عرفتي الا جايت يومين حي عليه شفت. المهم لي زونيفرسيتي راه كيجاوبوا في اقرب وقت ممكن. الوغ من بعد 4 الاسابيع حتى ل 5 الاسابيع، يعني من شهر حتى لشهر وسيمانه، غيوصلك سوا لاكسبتاسيون سوا الريفيو. هنايا كنتمناو انه يجيك اكسبتاسيون ان شاء الله. مي الا جاتك اكسبتاسيون كيصيفطوا لك واحد الكوريي كيوصلك حتى للدار اللي فيه كوم كوا راه اكسبتيناك لاتيستاسيون داكسبتاسيون، جو سي با كوم سابيل. مي كتوصلك واحد الورقه اللي هذيك الورقه هي اللي كتدفع باللي راك مقبول باش تدفع الفيزا، باش تدفع الدومون ديال الفيزا. الا جاك ريفيو راه الريفيو كيجي غير باغ ميل، كيجاوبوك راه ما قبلناكش، ما اصلا كيدير لك سير كميل وسير بحال هكا النيل. وفي الاخر كنقول ان هذا الماستر اللي دوينا عليه هو الماستر جينيرال، ماشي ماستر دو سبيسياليزاسيون. جو بونس با واش غندير ماستر سبيسياليزاسيون ولا لا، ما نو جو بونس با ما غنديرهاش. دونك هذا ماستر جينيرال. بالنسبه للسؤال اللي غيجيني بزاف هما لي فخي ديال القرايه في الماستر. صراحه ما لقيتش معلومات بزاف. لقيت ان في 2013 2015 كان البروغرام ديال الماستر كيس زعما باش دير بروغرام ديال الماستر كتكون 351 اورو باغ اني. جو سي با شنو كاين دابا، مي كما قلت لكم لي زونيفرسيتي اللي سولتهم غيجاوبكم هذا السؤال. دونك انا ما قدرتش نجاوبكم على هذا السؤال، ديجا انا ما ديرش ماستر، انا يلاه بادي في العام الاول. دونك كون كان سؤال مرتبط بالعام الاول انا معاكم. مي بالنسبه للماستر غتصيفطوا ميل لليونيفرسيتي، اي يونيفرسيتي بغيتو صيفطوا لهم ميل غيجاوبكم غد ليه. غتلقاو لي زيميل كاين في الايميل ديال الكونتاكت مع اليونيفرسيتي. واخيرا مع اليونيفرسيتي غتلقاوه، كونتاكتيهم اليوم غدا غيجاوبوكم. دونك انا ما بغيتش نعطل عليكم هذا الفيديو، انا فيا ما نكونتاكتيهم انا ونقول لكم لي فخي من بعد. مي انت سولهم ديجا غتحس براسك مشيتي درتي شي حاجه، ماشي غتفرجتي في الفيديو وصافي راه هو غيعطينا كلشي، مشيتي درتي شي حاجه وتعلمتي منها. الوغ صيفطوا ميل لي زونيفرسيتي باش تعرفوا لي فخي سكولاريتي ديال الماستر العام. وجو بونس انهم راه رخص من الليسونس، رخص من هذيك 4105. فوالا هادشي اللي كان في الفيديو ديالنا اليوم. نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، ونتمنى انكم تكونوا استفدتوا. ما تنساوش كنحط لكم انستغرام هنا ولا هنا، ما عرفتش فين كنحطوا بلاصه من البلايص كنحط لكم باش تمشيو تسولوني فيه. من الاحسن انكم تسولوني سوغ انستغرام ماشي سوغ فيسبوك، حيت فيسبوك ما كندخلش بزاف. دونك انستغرام هو فين نقدر نجاوبكم بزاف على الاسئله ديالكم. الفيديو جاي ان شاء الله جو بونس انه غيكون على لي زوتيكول من غير لي زونيفرسيتي. تقدر في بلجيكا انك تقرا في لي اوتيكول. لي اوتيكول بالنسبه للناس اللي غيجيو من الباك ماشي الماستر. دونك هادشي اللي كاين. نتمنى ان الفيديو يعجبكم، ما تنساوش تهبطوا ديروا لايك لتحت الا عجبكم، وبارطاجيو مع الناس اللي باغيين يقراو برا. قول لهم راه بلجيكا ساهله في بروسيدور. وي اي فوالا هادشي اللي كاين. تهلاو لي فراسكم. السلام عليكم.